نشوفوا الفقره الاخيره في الدرس اللي هما لي زيدونتيتي روماركابل، يعني المستبقات الهامه. دونك عندنا 3 ديال لي زيدونتيتي روماركابل خصنا نحفظوهم ونكونوا عارفينهم. اذا نبداو بالاولى. دونك عندنا ا بلس بي او كاري هي اش. دونك هي ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. مزيان. دونك من هنا لهنا كنسميو هاد لوبيراسيون كنسميوها ديفلوبمون. كنسميوها ديفلوبمون. دونك من هنا لهنا ديفلوبمون، ومن هنا لهنا فاكتوريزاسيون. دونك من هنا لهنا اش كنسميوها فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون. دونك من هنا لهنايا ديفلوبمون، ومن هنا لهنايا فاكتوريزاسيون. دونك نشوفوا الثانيه، نشوفوا لي زونتي روماركابل رقم 2. دونك هنا عندنا ا موان بي دونك او كاري. دونك عندنا هنا ا موان بي وعندنا هنا ا بلس بي. دونك الفرق اللي كاين هو هنا الموان. اش كنديروا؟ هي ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. نفس الشيء هذا من هنا لهنا اش كنسميوه؟ كنسميو من هنا لهنايا كنسميوها ديفلوبمون. ومن هنا لهنا كنسميوها فاكتوريزاسيون. اذا من هنا لهنا دونك من هنا لهنا ديفلوبمون، من هنا لهنايا فاكتوريزاسيون. مزيان. دونك من هنا لهنايا فاكتوريزاسيون. مزيان. نمشيو نشوفو دابا ليدونتيتي روماركابل رقم 3 اللي هي إلا عندنا مثلا إلا عندنا ا بلس بي فوا ا موان بي هي اش. دونك إلا عندنا ا بلس بي فوا ا موان بي هي اش؟ هي ا او كاري، هي ا او كاري موان بي او كاري. مزيان. قلنا من هنا لهنا كنسميو هاد العمليه ديفلوبمون. وهنايا كنسميوها دونك من هنا لهنا ديفلوبمون، من هنا لهنايا فاكتوريزاسيون. مزيان. دونك هادو هما اهم المستبقات الهامه ولا ايدونتيتي روماركابل اللي خصنا نحفظوهم ونتمكنوا منهم مزيان، ونعرفوا بان الا مشينا في هذا الاتجاه تنقولوا درنا ديفلوبمون، والا مشينا في هذا الاتجاه تنقولوا درنا فاكتوريزاسيون. حتى هذه الا مشينا في هذا الاتجاه تنقولوا ديفلوبمون، والا مشينا لهنايا تنقولوا فاكتوريزاسيون. حتى هذه حتى هي الا مشينا هنايا تنقولوا ديفلوبمون، والا مشينا لهذا الجهه تنقولوا اش؟ تنقولوا فاكتوريزاسيون. مزيان. اذا دابا غادي نشوفوا واحد ليكزومبل مثال بسيط باش نحاولوا نطبقوا فيه هاد ليدونتيتي روماركابل اللي هي رقم 1 اللي هي ا بلس بي على بويسونس 2. مزيان. شوف هاد ليكزومبل هذا. دونك نديرو ديفلوبمون. دونك ديفلوبي هاد ليكسبرسيون دونك x بلس 2 على بويسونس 2. دونك حنا دابا بغينا نديرو ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هادي ونيتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل رقم 1. نستعملوا هاد ليدونتيتي روماركابل. مزيان. اذا هنا غنديروا واحد الطريقه بسيطه جدا. دونك هنا عندنا هاد الكتابه هاد ليكسبرسيون راه هادي ايدونتيتي روماركابل. علاش؟ حيت تكتب على شكل ا بلس بي على بويسونس 2. تكتب بحال هادي. دونك ا هو اكس و بي هو 2. دونك غادي نكتبوا هنايا باش نسهلوا، غادي نكتبوا ا تساوي اكس اي بي تساوي اش؟ تساوي 2. دونك درنا هكذا باش تجينا سهله باش نعرفوا نديروا ديفلوبمون ونستعملوا هاد المستبقه. مزيان. دونك عندنا ا بلس بي على بويسونس 2 هي ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك غنبداو ب ا او كاري. دونك ا او كاري دونك عندنا ا هي اكس. اذا غنديروا هنايا ا او كاري هي اكس او كاري. دونك غنديروا اكس او كاري بلس تنشوفوا هنايا 2 ا بي. غنديروا هاد 2. دونك ا بي هي ا فوا بي. شنو هو ا؟ هو اكس و بي هو 2. دونك غنديروا اكس فوا 2. دونك فوا اكس فوا 2. مزيان. بلس
h plus b au carré. شنو هو b au carré؟ b قلنا هو 2 دونك غنديرو هي 2 au carré. مزيان. دابا راه درنا الديفلوبمون دابا غنمشيو نبسطو ما نخليوش الكتابه بحال هكا نبسطوها. دونك x au carré غادي نكتبو x au carré plus 2 fois x fois 2 دونك عندنا هنايا 2 fois x fois 2 غنبسطوها اش غنديرو غنجيبو هاد 2 حيت عندنا جداء تبادلي ممكن نجيبو جوج حدا جوج دونك غنديرو هي 2 fois 2 fois x غتعطينا 2 fois 2 هي 4 fois x دونك 2 fois 2 هي 4 بقانا fois x 4 fois x هي 4x هي 4x دونك هذا كلش كيساوي هي 4x plus 2 à la puissance 2 donc 2 à la puissance 2 هي 2 fois 2 هي 4 تعطينا هي 4 دابا درنا الديفلوبمون ديال هاد اكسبرسيون اون يوتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل. نمشيو دابا نشوفو مثال رقم جوج اللي كتكون فيه اش كتكون فيه هنايا كتكون فيه لا سوستراكسيون. كيفاش غنطبقوا القاعده ديال الثانيه رقم جوج دونك ليدونتيتي روماركابل اللي فيها لا سوستراكسيون يعني الموا هنايا كاين الموا اذا غتكون هنايا الموا. مزيان دونك نشوفوا كيفاش غنطبقوا هاد ليدونتيتي روماركابل. دونك شوفي اكزومبل دونك ديفلوبي هاد ليكسبرسيون دونك هي x moins 3 tout à la puissance 2 دونك هاد ليكسبرسيون هادي راه ايدونتيتي روماركابل دونك سيتي ايدونتيتي روماركابل كار حيت عندنا كتكتب على شكل a moins b tout à la puissance 2 دونك كتكتب بحال هادي دونك شنو هو a دونك هنا غادي نكتبوا a تساوي x اي بي هو اش هو 3 بي هو 3 دونك نمشي دابا نحاول نطبق هذه القاعده باش ندير ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هادي دونك ندير تطبق دونك اش كتساوي a moins b au carré هي a au carré وشنو هي a au carré هي x au carré دونك هنا غندير x au carré غندير هاد الموا هنايا وغندير هاد 2 كتبقى لي a b a fois b a هو x و b هو 3 دونك غندير fois a اللي هو x fois b اللي هو 3 مزيان بلس b au carré شنو هو b au carré هو 3 au carré ندير 3 au carré مزيان دابا غنمشي نبسط دونك هنا غادي ندير x au carré هي x à la puissance 2 هنا غنمشي نبسط هذا دونك قلنا بان 2 fois x fois 3 اش كيساوي حيت عندنا جداء تبادلي غنجيب 3 حدا 2 غتولي عندي 2 fois 3 fois x 2 fois 3 هي 6 fois x دونك 6 fois x هي 6x مزيان دونك غندير هنايا دونك هاد الكتابه كلها اش كتساوي 6x دونك غنحيد هادي كلها وغندير بلاصتها 6x plus 3 à la puissance 2 هي 3 fois 3 ردوا البال شحال ما عرفتش كيمشي كيضرب 3 بجوج لا 3 fois 3 3 à la puissance 2 هي 3 fois 3 هي شحال هي 9 هي 9 دابا مشينا درنا ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هادي اذا هادي هي الطريقه